بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم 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 إنا نستعينك إنا نستعينك إنا نستعينك إنا نستعينك ونستغفرك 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 ونؤمن بك ونؤمن بك ونؤمن بك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونتوكل عليك ونتوكل عليك ونثني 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 عليك الخير عليك الخير عليك الخير ونشكرك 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 ولا نكفرك ولا نكفرك ولا نكفرك ونخلع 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 ونترك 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 من يفجرك من يفجرك من يفجرك. اللهم إياك نعبد اللهم إياك نعبد ولك نصلي ولك نصلي ولك نصلي ونسجد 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 وإليك نسعى وإليك نسعى وإليك نسعى ونحفد ونحفد ونرجو ونرجو رحمتك رحمتك ونخشى عذابك ونخشى عذابك ونخشى عذابك إن عذابك إن عذابك إن عذابك بالكفار ملحق بالكفار ملحق بالكفار ملحق.